انسان، انا شفت واحد la vision هكذا، بالك انت شفتها في الموضوع هذا. شوف درك المصاب اللي راهو كاين كبر على راح وليدو، ولات امور تاع وحده وتاع، فهمت؟ درك بعد نعطيك، انا نوجه لك سؤال ليك باش تفهم. دركا يخيروك، يقولوا لك مك يا اخي، مك هي اللي قد ما عز ما تملك في الدنيا هذه، يقول لك تموت امك ولا تموت بلادك؟ يا نقول لك نموت انا وما تموتش بلادك. درك هذا شاف منظور واحد اخر، عنده une vision كبيره، هضر هضره كيما هذيك تعلم الشمل، يعني هضره بزاف مليحه، وربي يصبر ويصبرنا معاه. رانا les vidéos هذوك اللي كي شفناهم بكل لحمنا كوش، لحمنا كوش. درك غلطه، ما نقدروش نحنا نشوفوا مجموعة نحملوا المنطقة هذه كامل. انا واحد شاوي، انا جزائري، فهمت؟ كي قبايلي، كي شاوي، كي مزابي، بكل رانا واحد فريد، فهمت؟ تمس الوحدة الوطنية تشعل فيك.